تتمنى في شريك حياتك نهار اخر؟ قلبي يحبك والا عقل يفهمك والا زوز؟ الزوز تتمنيهم، قلبي يحبك وعقل يفهمك. بالطبيعة لازمتها المراة تكون تحبك وتفهمك، ما كي باش تلقى مراة تحبك لازمتها تكون تفهمك زاد. الحب حاجة وتفهمك حاجه، لازم تمشي معاك من الاول على اساس تحبك وانتم ما كومش متفاهمين، تبدل برشا حاجات. حتى نتصورك تبدا تفهمك وتفهمها، نتصور لهنا باش تحبك. لا عاود بيصير حب، يصير برشا حاجات الحب. تو انت تشوف في وقت توا تحسها تحبك، الطفلة اش تحب؟ تحب حاجة okay، راجل حاضر عنده كرهبه ودار وذهب ودنيا وامها بطبيعتها تبدا تعمر فيها من غادي تشرجي فيها، وكل مرة زريقه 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 من عند عمتها وزريقه من عند امها، تبدا خالص تفهم روحها، هي تحب كل شيء حاضر. معناها الطفلة ما عادش تو تلقى صعيب، مش باش نقول ما نلقاش، فما بنات حلال صحيح وفما بنات وصول، اما تو اغلبية génération تو، حتى نحكي على ال génération تاعي انا، بنات تحسها ما تحب راجل بفلوس، ماهيش باش ترضى باش تعيش معاك انت شنيا كشخص، شنيا باش تهنيك، تعيشوا مع بعضكم مرتاحين، ما فماش تخميم تهزك تهزها، تعانيوا بعضكم معناها على هم الزمان. ليه هي تخزر روحها معناها اعطيها فلوس وسيبها، معناها كي تلقى حاجة ما خير حتى تعرسوا عادي، تلقى حاجة ما خير ماكش موجود انت، معناها تبدا انت تكلت على همك تخدم هكا ربي يعلم وقت. هو توا حتى الراجل ولا يلوج على المراة اللي عندها فلوس صحيح الفلوس راهي حاجة مهمة في الدنيا، اما ساعات يجي وقت راهي الفلوس ما تقضيش، الفلوس ما تنحيلكش ال stress اللي في مخك. صحيح باش نمشي تتفرهد وتعمل وتقد وتعملهم الكل، اما ليه تبقى عندك ضغط من داخل ما تنجمش تخرج وما تنجمش تفسر وما تنجمش تحكي للعباد، تبقى حاجة هكا داخلاني ما تفهميش. مش معناه الفلوس صحيح بلاش فلوس ما تنجم تعمل حتى شيء، اما الفلوس في وقتنا هذه تسمى كل شيء لعباد معينين. انت متزوجة؟ اي. كيف خذيت راجلك واخترته؟ اخترته على خاطر مخه يفهمك، العقل نتاعو يفهمك، ولا خاطر قلبه يحبك، ولا على الاثنين لقيتهم فيه الاثنين؟ والله الحقيقة من الاولى خاطر فهمني، وما نعرفش ياخذ بخاطري، نحسه يقدرني يحترمني. هو على شنو اختارك؟ هو اول حاجة بالطبيعة كيما اي راجل physique، بالطبيعة القى فيا الحاجات اللي يحبهم، بالطبيعة selon هو شي يحب في المراة، فهمت؟ مش خاطر نقول انا مزيانه، ما هو يحب المراة ال style هذاك، فهمت؟ ينجم يكون حبني على ال style هذاك فهمت؟ ظهر فيك فضليك وديما تضحك وعامله جو. الحمد لله. عملت له جو في الدار؟ الحمد لله. ماكش هكا المراة النكديه اللي تقنقن وتخرنن؟ انا لا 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 نكبي، لا ما نحبش، نحب ديما نضحك. تصوروا اختارك خاطر جويستيه وشبيبه؟ خاطر جويست على الاخر، يعني نحب الجو ما نحبش كبي، ديما نضحك، حتى متغشه نضحك، déjà انا متغشه تو اما ديما نضحك خاطر حكاية فارغة، معناها حتى باش تعمل منها انت تغش وتعمل مشكلة من حكاية، هي الحكاية صارت معناها حكاية فارغة. À part ال physique الراجل شنو يحب في المراة؟ مخها بالطبيعة، اما من الاول يخزر ال physique، مخها هذيك حاجة اخرى، ما نجم من الاول يعجب بها ك physique ومن بعد مخها من بعد مخها ما عادش يحبها، فهمت؟ بينما كي تبدا هي مخ من الاول يعجب physiquement نتاعها ومن بعد يحبها، ينجم الحب هذاك يقوى كي يعرف شخصيتها ويشوفها هي معناها ما عادش بحبوحه، تعرف كيفاش تاخوه، فهمت؟ يولي يحبها اكثر بالطبيعة. نختار قلبي يحبني، خاطر توا اي طفله ولا اي مراة لو شكون يحبها كها. معناتها انت تقول كي يبدا يحبني تو يفهمني هكا؟ اي كي يحبني تو يفهمني، وبالطبيعه باش يدللني ويخاف عليا ويغير عليا كها. عندك شكون في حياتك انت توا؟ اي عندي شكون في حياتي، عندي شكون في حياتي، وان شاء الله على قريب باش نعملوا خطبه، ونحبه ويحبني على الاخر ويخاف عليا ويغير عليا، وبالرسمي couple محلانا. ان شاء الله ربي يفضلكم لبعضكم. معناها لقيت فيه الحاجتين، العقل اللي يفهمك والقلب اللي يحبك هكا؟ اي ولا لقيت فيه الزوز. وهو شنو لقى فيك والا شنو اختار فيك؟ هو ديما يقول لي انت صعيبة معايا ديما صعيبة معايا، و même temps انا حنينه معاه على الاخر ومدلته ومانيش محسدته، بالرغم نتقابلوا يعني مرة ولا مرتين في الشهر، اما ديما كل يوم نحكوا باش ما نحسوش بالبعد. معناتها هو اختارك على خاطرك صعيب؟ هكاك قالها لي خاطر صعيبة ومش كيما برشا بنات يقولوا هكا. وانت كيفاش صعيبة؟ صعيبة في قرارات، يعني مش يطلب مني حاجة directe oui، فهمت؟ كيما شنو؟ مثلا ابسط حاجه، شبيك لابسه كيكه؟ لبستي انا حره في هذه، ابسط حاجة عطيتها لك انا، فهمت؟ شبيك عامله مكياج هكاكا؟ شبيك، bon حاجات اخرين انا مش نحكيهم لك. معناتها كي يقول لك شبيك لابسه هكا، انت تقول له لبسي وانا حره. انا حره في لبسي، خاطر انا كي خرجت من الدار نعرف روحي شنو لابسه، انا مقتنعة بلبستي. هذا علاش هو حبك، على الصعوبة نتاعك؟ صعيبه، بالرسمي صعيبة معاه. توعدوا باش تقعد صعيبه؟ bon بعد العرس لا، بعد العرس انا لا ما عادش نولي معاها صعيبه، اما تو معاها صعيبة، خاطر كي ما نكونش انا تو معاها صعيبة ونكون هكا معاه مدلته وعطيته برشا حاجات ما عادش هو يحبني. كي نكون انا معاها صعيبة ومسكره كل شيء عليه اللعب، ها هو يحبني ومدللني وهكا هكا باي. ملا انصح البنات تقول لهم تحب اللي معاك يحبك كونوا معاه صعيب. اي بالطبيعة ننصح البنات الكل باش تكون مع صاحبها صعيب، ما مش يطلب منها حاجة directe oui نعطيك وشنو اللبسه هذه نحاها تمشي directe تسمع كلامه، لا انت تعرف روحك شنو تحب، تعرف روحك شنو تلبس، يعني كون انت ماخذ قرارك واحد، ما تستنيش هو شنو اللبسه هذيك وبرا نحاها وبرا. bon بعد العرس كون معاهم مش صعيبة. شنو ما تختار في المرأة اللي تحبها؟ شنو تختار أكثر، القلب اللي يحبك وإلا العقل اللي يفهمك وإلا زوز؟ زوز، نختار الزوز، نختار حاجة نحبها c'est tout، نحبها تحبني، نفهمها تفهمني، هذاك شنو. فلوس كما حكى السيد، كان حاجتك هكا تو نمشي ان شاء الله ربي يسهل لي نرجع نغزر. فهمتني باش قاعد نحكي ولا؟ لهني طالبين فلوس كما يحكي صاحبي، غادي ما مش في بلادك mais تلقى عباد ما مش نفس التخميم، مش نفس، ما عارفش كيفاش نفسر لك بالرسم. نحب الزوز انا. يعني انت تحب عقل يفهمك وقلب يحبك الاثنين، اما الفلوس كما كان يحكي قلت انت اللي قبلي ليه ما تعنينيش. هو اللي قبلك قال طفله هي اللي تحب في الطفل الفلوس، شنو رايك؟ طفله في وقتنا تو كما قال صاحبي على الفلوس. على الفلوس نمشي براي صاحبي. يعني. عندك فلوس كلامك مسموع، كل شيء بالفلوس. ان شاء الله ربي ينوب علينا. انا ماذا بي قلبها اللي حبني، خاطر normalement كان قلبها اللي حبني معناها automatiquement وحدها باش تفهم. ساعات تبدا تحبك لكن ما تفهمكش. لا normalement مادام وصلت حبتني معناها مش يكون مخها وقلبها معايا. هي شنو تتصور المراة تتمنى في الطفل؟ والله هذايا normalement سؤال تساله للبنات. انت حسب رايك، حسب les expériences نتاعك. انا والله باش نقول لك بالضبط، اما بالنسبة للبنات ماذا بهم يلوجوا على معناتها يحبوا الثقة، الحب، حاجة تطمان لها، معناها تكون فيها كما نقولوا احنا الصدق، علاقة مبنية على الصدق بصفة عامة، خاطر الصدق هو اللي باش يوصل للنتيجة باهيه معناها. خاطر تو اغلبية العلاقات اللي تفسد تكون سببها انه الكذب معناتها كما نقولوا احنا فكر ناقص شوية. انت متزوج مسيو؟ متزوج وعندي زوج صغار. ان شاء الله ربي يفضلهم لك. شريكة حياتك وقت اللي خذيتها على شنو اخترتها؟ على عقلها اللي كان يفهمك والا على قلبها اللي حبك والا على الاثنين؟ على الاثنين، mais العقل اكثر. كانت تفهمك برشا؟ اي c'est ça، متفاهمين برشا côté معناها عقل واحد. déjà انا عرست vite fait معناها الحب جاء بعد العرس. est-ce que صحيح كي يقولوا التفاهم والمفاهمه تولد الحب؟ اكيد اكيد، العشرة والتفاهم يولدوا الحب بالطبيعة، حتى المشاكل ساعات يولدوا الحب، راهو زاد راهو المشاكل الزوجية واحد يولدوا الحب. معناها كما يقولوا باش تعاود انت فهمتني، باش ترضي ولا هي باش ترضيك، باش يولدوا معناها شوية عاطفة، معناها تقوي العاطفة وتقوي الحب. هي على شنو اختارتك؟ كيك السلة هي ماكش على فلوسي. الله اعلم، كيك هي السلة هي، ذي سؤال ما نجمش نجاوب في بلاصتها انا. علاش قلت على فلوس؟ لا فضلك انا مش لا فضلك انا، mais اخترنا بعضنا زوز مكتوب، en fin de compte هو مكتوب ساعة باش نكونوا واضحين مكتوب. mais الحب بعد العرس، بعد العرس الحب.